السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصفتنا اليوم قص الدجاج أو فاهيتا الدجاج بطريقة روعة والطعم كلش طيب وبشكل سهل وبسيط. نبدي وصفتنا بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا ناخذ كمية من صدر الدجاج، هاي الكمية يا إما نص كيلو يا إما كيلو، شوفي أنت الكمية اللي عندك حسب عدد أفراد العائلة. أنا كان عندي هاي الكمية تقريبا 3/4 الكيلو. بديت أقطعها بشكل شرائح طولية. طبعا من تقطعين صدر الدجاج وهو نوعا ما بيه برودة، مو مايع كلش، يكون تقطيعه كلش سهل، فشوفين الشرائح تكون شلون تجي هنا بشكل منتظم وحلوة ومرتبة. فلذلك هاي أنا طريقتي، إنه صدر الدجاج يكون مايع نص نص ونص، مو كلش جامد ولا كلش لين، بحيث يعني مو مريح بالتقطيع، فهذا يكون الشكل. وهاي بهارات مكتوبة قدامكم اللي هي حنضيفها على الدجاج: الكزبرة، عندك الزعتر، كمية من الزعتر يعني خاشوقة كبيرة، بابريكا، فلفل أسود.